السلام عليكم متتبعي قناة بيو عالمي، نتمنى انكم تكونوا بخير. الدرس ديالنا اليوم غيكون على لا بيولوجي سيليلير، واحد من اهم مواد واسس البيولوجيا. المحتوى ديال هذا الكور هو محتوى اللي غيتبنى عليه الكارير ديالكم، بحيث انكم غادي تلقاو دي زاكس اللي غتحتاجوهم في لي 3 في لي 4 لي 5 لي 6 حتى في الماستر. هو واحد الموديل دو باز، خصكم تعطيوه الوقت، خدموه مزيان. انا من خلال مجموعه من المحاور غنحاول انني نغطي كاع لي زاكس اللي غادي تكونوا صادفتوها، كيف ما كان النوع ديال الجامعه ديالكم وكيف ما كان النوع ديال البروف ديالكم، والا راه ضروري غيكون تطرق ليهم. حنا غنحاولوا اننا نوضحوهم اكثر باش نسهلوا الفهم على الجميع. هنا كيف ما كتشوفوا البلان شي شويه طويل، غنحاول انني نقسمو على جوج ديال لي فيديو. دونك بلا ما نطولوا في الانتروديكسيون، نبداو على بركة الله. دونك البلان هو اننا غنكومونسيو بواحد لا ديفينيسيون شنو هي لا بيولوجي سيلولير، شنو هي الاهميه ديالها. غنشوفوا لي غران تيب ديال لي سيليل اللي كاينين، وغنشوفوا لا نوسيون ديال الكومبارتيمون سيلولير. غندوزو من بعد ندويو شي شويه على لي فرونتيير بيولوجيك، سافو دير لا ممبران بلاسميك ولا باروا فيجيتال. غنشوفوا لا ستركتير ولا فونكسيون ديال هاد لي ممبران بيولوجيك، وحتى لا كومبوزيسيون ديالهم. هنا في لا كومبوزيسيون غادي نشوفو برينسيپالمون لي ليبيد مومبرانير، و غادي نتريتيو لي فوسفوليبيد والكوليسترول. بالنسبه لا كومبوزيسيون ديال لي مومبران بيولوجيك، ما كاينش غير لي ليبيد، كاين ايغالمون حتى لي بروتيين. غندويو عليهم ونشوفو لو رول ديالهم، وغندوزو كذلك للتروازيام كومبوزون اللي هو لي غليسيد. نشوفو شنو هما الانواع ديال لي غليسيد اللي كنصادفو او نيفو ديال لا مومبران بيولوجيك، ديال لي مومبران بيولوجيك. بالنسبة لي لاكس لاخر غندوي شي شوية على هاد لي فونكسيون ديالهم في لا ريغيلاسيون ديال لا كومبوزيسيون انتراسيلولير و اكسترا سيلولير. ابخي غادي ندوزو نشوفو لا سيليل فيجيتال، نشوفو مناش كتكون لا كومبوزيسيون ديالها، لي فونكسيون ديالها. من بعد غندويو على لي زيشونج انترسيلولير اللي كاينين ما بين الخلايا. وميمكنلناش اننا ندويو على لي زيشونج انترسيلولير بلا ما نشوفو هاد لا نوسيون ديال ترونسبور اترافير لا بيكوش ليبيديك. هاد الترونسبور كيتم بطرق مختلفة على حساب النوع ديال الجزيئات، واش ايون واش موليكيل الى اخره. كاين النوع الاولاني هو ترونسبور باسيف. بي لا ديفيزيون فاسيليتي ترونسبور اكتيف. وهاد لي دو زوتر فورم هما كيتعتبروا من بين انواع ديال الترونسبور، لوندوسيتوز و ليكزوسيتوز. هادو كاملهم غادي نديطايوهم في الفيديو الثاني. ابخي غادي ندوزو نشوفو هاد الفينومين ديال لوسموز والاهميه ديالها، وغادي ندويو شي شويه على لا تيرجيسونس والكونترير ديالها لا بلاسموليز. وغادي نساليو الشرح ديالنا بلي زورغانيت سيلولير، سيتوبلازم، سيتوزول. هاد لاكس هذا انا كنشوف هو واحد لاكس اللي مهم بزاف، بحيث انه ما يمكنلكش انك تكون طالب ديال البيولوجيا وما كتعرفش لي زورغانيت سيلولير، كل اورغانيت وشنو هو لو رول ديالو او نيفو ديال الخليه. اذا دونك قلنا باللي غنبداو بلا ديفينيسيون. لا بيولوجي سيلولير هو واحد لا سيونس اللي كيدرس لي سيليل اي لور زورغانيت. الا بغينا ندير واحد التعبير اللي هو مجازي، الا خدينا مثلا الخليه هي واحد المدينه، مثلناها على انها واحد المدينه. هذيك المدينه عندها ادارات، وكل اداره مكلفه بواحد لا فونكسيون كديرها، فونكسيون بيان بريسيز. فهادوك الادارات راه هما لي زورغانيت، وكل اورغانيت عنده الدور ديالو. كذلك هو واحد لا سيونس اللي كيدرس لي بروسيسيس فيتو اللي كاين وسط الخليه. من بين هاد لي بروسيسيس نقدروا نعطيو كمثال ديال الميتابوليزم. ميمكنش الخليه تعيش بلا ميتابوليزم، وبحيث انكم ربما اول مره تكونوا سمعتوا بهذا المصطلح بحكم انكم غتكونوا في الاس 1، حيت هذا الموديل هذا هو مبرمج في الاس 1. اس 1 ولا اس 2. بالنسبة لهذا المفهوم ديال الميتابوليزم، هو مجموع ديال التفاعلات ديال الانابوليزم زائد مجموع تفاعلات الكاتابوليزم. الانابوليزم هما التفاعلات ديال السانتيز، مثلا السانتيز ديال لي بروتيين، السانتيز ديال لي ليبيد الى اخره. الكاتابوليزم العكس، لا ديغراداسيون. ما كاينش غير هذا البروسيس، كاين حتى بروسيس ديال ليليميناسيون. كاين بزاف ديال لي بروسيس اللي كيخليو الخليه انها تبقى عايشه. دونك قلنا هاد لا بيولوجي اللي كيدرس هاد الشيء، وكيدرس حتى لي ميكانيزم باش كيداروا هاد لي بروسيس هادو.
كاع هادشي في اطار ان الخليه كما كنقولوا تبقى على قيد الحياه. بالنسبه لي جروب ديال لي زيترفيفور اللي كاينين، كاين دو غروند كلاس اللي كاينين هما الكلاس الاولاني ديال لي بروكاريوت. سوسون دي زورغانيزم اللي هما انيسيليلير كيتكونوا من خليه وحده. هاد الخليه هادي كتكون عندها بزاف ديال لي فونكسيون، كتكون بليغي سافو دير بليزيور. كدير واحد المجموعه ديال لي فونكسيون بوحدها. باغ كونطخ هنا عند لي زوكاريوت كنلقاو كل مجموعه ديال الخلايا كيديروا واحد لا فونكسيون خاصه بهم. الكلاس الثاني هو لي زوكاريوت، كيكون عندهم واحد السيتوبلازم ديليميتي داير عليه واحد لا ممبران بلازميك. وبالنسبه لي فيجيتو باعتبارهم هما كينتميو لهاد لا كلاس، كيكون زايد عندهم واحد لا باروا بيكتو سوليلوزيك كيتكون من البيكتين ومن السيليلوز. دونك هنا واحد لا رومارك، هاد لي زوكاريوت هادو راه يقدروا يكونوا دي زيترفيفور اللي هما انيسيليلير، ويقدروا يكونوا دي زيترفيفور اللي هما بليغي سيليلير. هاد لي زورغانيزم بليغي سيليلير صافي كيتكونوا من بزاف ديال الخلايا. كل مجموعة من الخلايا كيكونوا سبيسياليزي في واحد لا فونكسيون بارتيكولير. مثلا إلا خدينا خلايا الكبد لي زيباتوسيت عندهم بزاف ديال الأدوار مثلا أنهم كيستوكيو الجليكوز على شكل جليكوجين. دور آخر عندهم دور في ليليميناسيون ديال لي ديشي، عندهم دور في المهم برينسيبالمون هاد الجوج هادو هما اللي كاينين. بالنسبة للمثال الثاني ديال مجموعة ديال الخلايا سبيسياليزي في فونكسيون وحدة، ناخدو مثلا خلايا ديال البنكرياس. هاد البنكرياس كيتكون من خلايا لي سيليل بيتا كيعطيو الانسولين، كيفرزو الانسولين، ولي سيليل الفا كيفرزو الجليكاغون. الانسولين والجليكاغون عندهم واحد الدور في لا ريغيلاسيون ديال لا غليسيمي. سافو دير انهم كيحافظوا على لا كونسونطراسيون ديال الجليكوز او نيفو سونغين فواحد لا فالور اللي هي ستابل، واحد لا فالور اللي هي فيزيولوجيك، ما خصوش يطلع بزاف وما خصوش ينزل بزاف. ملي كينزل الخلايا كيفرزو الجليكاغون باش يطلعوا لا كونسونطراسيون، وملي كيطلع كيفرزو الانسولين، توجور باش يبقى واحد ليكيليبر. بالنسبه لهاد الطابلو هذا هو واحد لا كومباريزون اللي ما بين دي سيليل اللي كيسموا بروكاريوت و دي سيليل اللي هما اوكاريوت. حاولت انني نسهل عليكم شويه، حطيت هنا ابسونس هنا بريزونس، كتلاحظوا ابسونس بريزونس ابسونس بريزونس. دونك نبداو بلا كاركتيرستيك الاولى، سيكو لي بروكاريوت ما عندهمش ان انفلوب نيكليير، كيتسموا غير حقيقيه النواه، ما عندهمش ان في نويو. الوغ كو هاد الجروب هادو عندهم. بالنسبه لكل بوان ندوي عليها انا هنايا غادي نوريها لكم في الشكل باش نسهل عليكم انكم تبقاو عاقلين عليها. هنا هذه هي لا سيلين، قلنا بلي هذا هو النويو. إلا جينا نشوفوه مثلا كبرناه وجبناه لهنا، راه هو كيتكون من واحد، إلا لاحظتو هنا داير عليه واحد لونفولوب نيكليير. هاد لونفولوب نيكليير ما كاينش عند لي بروكاريوت، كاين فقط عند لي زوكاريوت. وملاحظة الأخرى هو أنه فيه دي بوغ. هاد لي بوغ هادو الدور ديالهم هو ملي كيتم النسخ ديال لا ار ان ميساجي من لا دي ان، كيخرج من هاد لي بوغ وكيمشي للسيتوبلازم، كيمشي لهنا باش انه تبقى عليه لا تراديكسيون ويعطينا واحد البروتين اللي غيمشي يدير واحد الوظيفه معينه في الجسم، كيف ما شرحنا الدور ديال الانسولين ولا ديال الجليكاغون. نرجعوا للطابلو ديالنا، نكملوا. قلنا الخاصيه الثانيه لابسونس ديال النيكليول. هنا بريزونس ديال النيكليول ولا بليزيور نيكليول. النيكليول هي هذه، ها هي هنايا وها هي هنايا. بالنسبه للكاركتيرستيك الثالثه هي لابسونس ديال لي زيستون. هنا كاينين دي بروتين ايستون اسوسي على الدي ان. شكون كيخليهم يكونوا اسوسي على الدي ان؟ هادو دي بروتين اللي عندهم واحد لا شارج بوزيتيف كتاتيريها واحد لا شارج نيجاتيف او نيفو ديال لا دي ان جايه من الجروبمون فوسفات. الجروبمون فوسفات كيكونوا نيجاتيف. شوفوا هاد لي زيستون هنا في الشكل. قلنا بارتير من لا دي ان، هاد لا دي ان كيكون على شكل على شكل دي كروموزوم في المرحلة الاستوائية في الميتافاز. الكروموزوم مكون من موليكيل ديال لا دي ان الأولى كتكون محاطة بدي بروتين اللي سميناهم لي زيستون. هادو هما لي زيستون بسبب هاداك لانتراكسيون اونتر لي شارج نيجاتيف اللي كاينين في لا دي ان ولي شارج بوزيتيف اللي كاينين في لي زيستون.
كذلك أن لي جين ديال لي بروكاريوت ما فيهمش هاد لي زانترو، الوغ كو لي زوكاريوت فيهم دي زانترو و دي زيكزون. كيفاش لانترو كيفاش اكزون هادشي اللي غنشوفو هنايا. دابا هذا هو الكروموزوم كيتكون من بزاف ديال لي جين، واحد جوج ثلاثة ربعة آلاف ديال لي جين. إلا خدينا جين واحد جينا كبرناه هنا، ان جين كيتكون من واحد لا سيكونس نيكليوتيديك، مثلا ا تي سي جي ا تي سي جي سي جي الى اخره. هذا الجين هذا كيكون مسؤول على انتاج ديال واحد البروتين، وهذا اللي غنشوفو هنا. هذا الجين هذا قلنا بالنسبه للزوكاريوت كيتكون من لي زيكزون ومن لي زانترو، الوغ كو عند لي بروكاريوت ما عندهمش هاد لي زانترو. دونك هاد الظاهرة ديال لي بيساج التيرناتيف سافو دير ليليميناسيون ديال لي زانترو ما كيحتاجوهاش هما، حيت اصلا هما ما عندهمش هاد لي زانترو. ومعلومة اضافية ان هاد لي زانترو ما كيكونوش هازين لافورماسيون جينيتيك. لافورماسيون جينيتيك كيكون محمول فقط على لي زيكزون. وهاد لي بيساج التيرناتيف اللي شفنا هنا الدور ديالها فقط هو انه ابارتير من جين واحد كتمكننا انه يتم انتاج ديال دو بروتيين ولا ثلاثة ولا أربعة، بزاف ديال لي بروتيين اللي هما مختلفين. نرجعو للطابلو ديالنا. وصلنا لهنا. دونك قلنا لي بروكاروت عندهم هاد السول كروموزوم، الوغ كو لي زوكاروت عندهم بزاف. مثلا عند لوم عنده 46 كروموزوم، اللي سافو دير 23 زوج من الصبغيات. هاد البوان هادي باينة. بالنسبة لي سيستيم مومبرانير شنو اللي مقصود بهم؟ لي سيستيم مومبرانير هما لي زورغانيز. عند لي بروكاريوت العدد ديالهم هما قليل بزاف، لحقاش لا ستركتير ديال لي سيلول بروكاريوت هي سامبل بزاف، ماشي ما عندوش ستركتير اللي هي كومبليكي. بالنسبه لسميتو لي زوكاروت كنلقاو عندهم هاد لي سيستيم مومبرانير اللي كيكونوا لنا دي زورغانيز، مثلا الميتوكوندري، مثلا لي كلوروبلاست عند لي فيجيتو، مثلا الفاكيول، مثلا لي ليزوزوم، لي ريبوزوم الى اخره. نشوفوا هاد البوان هادي في الشكل. هاي يعني هادو هما لي زورغانيت. كتلاحظوا من هاد لي سيلي اوكاروت فيهم بزاف ديال لي زورغانيت، ولا ستركتير ديالهم شي شويه معقده بزاف. الوغ كونتخ لي سيلي بروكاريوت خديت هنا على سبيل المثال سيلي البكتيريان شويه سامبل، يلا كنلقاو عندها هاد لا دي ان، هذا لا دي ان كروموزوميك ولي ريبوزوم وشي كيلكو زوطخ اورغانيك. ماشي بحال هنا بزاف ديال لي زورغانيت ستركتير لي شي شويه معقده كيف ما شفنا. نرجعو للطابلو ديالنا نكملو. بالنسبه لهاد البوان هادي ما قبل الاخيره السيتوسكولوت ما هاد لو سيتوسكوليت ما كاينش عند لي بروكاريوت، داك الهيكل اللي كيكون الخليه. الوغ كان عند هاد الجروب كاين كيتكون من دي ميكرو فيلامون، من دي ميكرو تيبي. نشوفوهم في الشكل هنا. هذا هو الممبران بلازميك كيكون يحيط بالخليه. إلا جينا كبرناه هنا غنشوفو بلي كيتكون من واحد الهيكل. هذاك الهيكل هو السيتوسكوليت، وكيتكون قلنا من دي فيلامون انترميديير، من دي ميكروتيبيل ومن دي ميكرو فيلامون، واللي كيعطي داك لاسبي جينيرال للخليه. هذا كيف ما شفنا في الطابلو راه ما كاينش عند لي بروكاريوت وكاين عند لي زوكاريوت. اخر بوان هي لابسونس ديال الكوليسترول مومبراني بالنسبه لي بروكاريوت. باغ كونطخ بالنسبه لهاد الجروب كاين كوليسترول مومبراني، ولا نشوفو دابا في الشكل هنا. هادي غير واحد لا ستركتير ديال لا ممبران بلازميك. الا شفنا هنا باش كيتكون هادو اللي بالزرق خصهم دي فوسفوليبيد، هادشي غادي نشوفوه في لا كومبوزيسيون ديال لا ممبران بلازميك. شنو بغيت نبين لكم انا هنا فقط لومبلاسمون ديال هاد الكوليسترول. ها هو هنا كما كتشوفوا، وهو ثاني هنا. دونك هذا خاص فقط غير بلي زوكاروت كما شفنا في الطابلو، راه إلي ابسون عند لي بروكاريوت. دونك خاص فقط غير بلي زوكاروت. نكملو الشرح ديالنا. الطابلو خلاص شفناه. الديابو عفوا. بالنسبه للتتمه ديال الكور، دونك لي ممبران بلازميك ديال لي سيلي اوكاروت كيديليميتيو دي كومبارتيمون
ولا نقدروا نسميوهم دي زورغانيت انتراسيلولير كيبين زعما صافو دير بحال قلنا بحال كيسبحوا واحد في السيتوزول. السيتوزول هو داك الوجين اللي كيكون وسط، كيكون داخل ديال السيتوبلازم. وكل اورغانيت راه قلنا بلي عندهم ان رول اللي هو سبيسياليزي. مثلا لي ميتوكوندري عندهم ان رول انرجيتيك. صافي كيف ما شرح فايت لينا دوينا من قبيله على الميتابوليزم. الميتابوليزم ملي كيجي الجليكوز داخل كيدخل كيدوز من لا سيركيلاسيون سونغين للخليه. الخليه خصها ديغرادي كدوزو من لا جليكوليز. كيعطينا دو موليكيل ديال البيريباز، هادشي شفتو في البكالوريا. هادوك لي موليكيل ديال البيريباز كيدوزو لداخل ديال لا ميتوكوندري، انتيغريو، كيدخلوا في السيكل دو كريبس. من بعد السيكل دو كريبس كتعطينا دي زانتيرميديير الاف ا دي اش ولينا دي اش اللي كيدخلوا بدورهم في لاشين ريسبيراتوار. هذيك لاشين ريسبيراتوار كتمكن من ان هادو توقع لهم لا فوسفوريلاسيون اوكسيداتيف، باش في نهاية المطاف يتم الانتاج ديال لا تي بي 38 ا تي بي في كل موليكيل ديال الجليكوز. دونك بلا ميتوكوندري هادشي ميقدرش يتم. دونك الميتوكوندري عندهم ان رول اللي هو انرجيتيك. بالنسبة للكلوروبلاست هما خاصين بلي سيليل فيجيتال فقط، ميمكنش نلقاوهم في لي سيليل انيمال. بالضبط في لي فيجيتو كلوروفيليان كيديروا فوتوسانتيتيك اللي كيديروا لا فوتوسانتيز. الدور ديالهم هما انهم كيكابتيو هاديك الانرجي لومينوز وكيحولوها لواحد الانرجي شيمي. وهادشي اللي كيمكن لي فيجيتو من انهم يكونوا كما كنقولوا ذاتي الاستردية اوتوتروف بسبب هاد الكلوروبلاست هادو. بالنسبه للريتيكولوم اندوبلازميك ليس، الدور ديالها فقط هو لا سانتيز ديال لي ليبيد. غنشوفوها هنا في الشكل. الريتيكولوم اندوبلازميك ليس هي هادي. قلنا الرول ديالها فقط كيتجلى في لا سانتيز ديال لي ليبيد. باغ كونطخ الريتيكولوم اندوبلازميك غيغو ولا غرانيلو، سمات غرانيلو حيت فيها دوك الحبيبات دي غرانيول. الدور ديالها لا سانتيز ديال لي بروتين، سانتيز بروتيك. هاد لي دو هادو الفرق اللي بيناتهم ان هادي لا سانتيز ليبيديك وهادي فقط لا سانتيز ديال لي بروتين. بالنسبه للورغانيت الاخر هو لاباري دو غولجي. بالنسبه لهاد لي زورغانيت غادي نشوفوهم ديطايين دابا فقط غير كمعلومات اوليه. غنشوفوهم بالديطاي في سميتو في المحور الاخراني. قلنا لاباري دو غولجي. بالنسبه لاباري دو غولجي الدور ديالها هو لا غليكوزيلاسيون ديال لي بروتين. هاد الغليكوزيلاسيون ديال لي بروتين هي واحد كيف كنقولوا واحد الموديفيكاسيون بوست تراديكسيونيل. بوست صافو دير من بعد لا تراديكسيون، من بعد ما كيتصايب البروتين كيمشي لاباري دو غولجي. شوفوا هنا. دونك قلنا هذا هو لا دي ان، انطلاقا منه غيتصايب لا ار ان ميساجي. هاد لا ار ان ميساجي غيخرج من هاد لي بور غيجي للسيتوبلازم، وبسبب هادوك لي ريبوزوم. شوف فين هما لي ريبوزوم هنايا، هما بسبب هاد لي ريبوزوم كيحولوا لنا كيقراو هذاك لا ار ان ميساجي. لا ار ان ميساجي هو واحد لا سيكونس، هو كيكون بغان سامبل. كيقراوه وكيحولوا هذوك لي زانفورماسيون لي زاسيد اميني اللي كيشكلوا لنا من بعد شكون نابيل ان بروتين. هذاك البروتين كيهاجر كيجي لاباري دو غولجي هنايا باش يوقعوا ليه دوطخ موديفيكاسيون بوست تراديكسيونيل. من بين هاد لي موديفيكاسيون بوست تراديكسيونيل كاين لا غليكوزيلاسيون ديال لي بروتين. دونك هاد الفكره كنظن انها واضحه. بالنسبه لي ليزوزوم هادو الدور ديالهم لا ديغراداسيون و الريسيكلاج ديال لي ستركتير سيليلير. مثلا لي ماكروفاج ديال لي سيليل ديال لو سيستيم ايمينيتير، الخلايا المناعيه، عندهم دور انهم ملي كيديروا ديك لا فاغوسيتوز، ملي كيدخلوا هذاك العنصر الاجنبي ولا هذاك لونتيجين باش كيديغراديو اليد ديال هاد لي ليزوزوم. كيشدوا هذاك الخليه ولا هذيك لا بكتيري كيديروا فيها دي بور، فكتولي اون كا ديال كتولي في حاله ديزيكيليبر اوزموتيك وبالتالي كتموت. بالنسبه لي بيروكسوزوم هذا الدور ديالهم لا ديغراداسيون ديال لي بيروكسيد. من بين الامثله ديال هذا البيروكسيد كاين هذا اللي معروفه بزاف،
كاين هاد H2O2 اللي هو البيروكسيد ديدروجين. هو بيولوجيكمون هو شيميكمون ماشي ان راديكال ليبر، ولكن بيولوجيكمون il se comporte comme tel، بحيث انه كيعطي نيسونس لي راديكو ليبر، انطلاقا منه كيتصايبوا لي راديكو ليبر. هاد لي راديكو ليبر عندهم واحد ليفي اللي هو نيفاست على الخليه، كياتاكيو لا دي ان ديالها، كياتاكيو لي ليبيد ديالها في العمليه اللي كنسميوها لا بيروكسيداسيون ليبيديك، كياتاكيو كذلك كياتاكيو كاع لي كونستيتيون ديال الخليه. هادشي ملي كيفوت التركيز ديالهم، ملي كيوليو كتار، ملي كيفوت التركيز ديالهم واحد القيمه معينه. اما ملي كيبقى التركيز ديالهم شويه هابط، راه كيديروا دي غول اللي هما فيزيولوجيك. فهمنا دابا الدور ديال البيروكس ديال لي بيروكسيزوم لي بيروكسيزوم. بالنسبه لي زيترفيفون بليغيسيليلير، كنلقاو عندهم ان لونسومبل ديال لي سيليل ديال مجموعه من الخلايا كيشكلوا لينا سكون ابيل ان تي سي. مثلا لو تي سي هيباتيك كيف ما شفنا لو فوا كيفورميو لنا هاد لورغان. بالنسبه للونسومبل ديال لي تي سي كيعطيونا ان اورغان. هنا مثلا لانتيستان سي ان اورغان كيتكون من لو تيسي ميسكيلير. دوك لي سيليل ميسكيلير اللي كاينين في لا لوميير ديال التيب ديجستيف، كيتكون كذلك من التيسي اندوثيليال سكون ابيل لي زونتيروسيت، خلايا ديال الجدار ديال الانتيستان. فهاد مجموعة ديال لي تيسي كيعطينا ان اورغان. هادي هي الفكرة اللي بغيت نوصل. ومجموعة ديال لي زورغان كيعطينا ان بارا، حيث ان الجسم ديال الانسان مثلا كيتكون تقريبا من شي 6 ديال لي زاباري: لاباري ريسبيراتوار، لاباري ريبروديكتور، لاباري ديجستيف. كاين بزاف ديال لي زاباري. كما كنشوفو هنايا، إلا خدينا مثلا لاباري ديجستيف كتكون من بزاف ديال لي زورغان: ليستوما، البنكرياس، لا فيزيكيل بيليير، الى اخره. لونسومبل دابا ديال لي زاباراي يشكل ما يسمى بالأورغانيزم. دابا غير مشينا من ما هو بسيط اللي هو الخلية، للنسيج، للعضو، للجهاز ولا لاباراي، للأورغانيزم. نكملو. ندوي دابا على كومبارتيمونطاسيون سيليلير. اش نقصد بلا كومبارتيمونطاسيون سيليلير؟ هي اورغان، هو اورغان نيت كيكون محاط بواحد لا ممبران بلاسميك. صافو دير يشكل ما يسمى ان كومبارتيمون سيليلير. هاد الكومبارتيمونطاسيون سيليلير عندها ادوار. مثلا الا خدينا هاد الاطار هذا اللي هو بالاسود، مثلناه مثلا على انه هو لا ميتوكوندريا على سبيل المثال. فالدور ديال هاد الكومبارتيمون اللي هي ميتوكوندري هو الديغولمون سيميلطاني دو نومبروز رياكسيون شيميك اونتاغونيك، كتسمح بوقوع في نفس التوقيت بشكل آني ديال دي رياكسيون اللي هما متضادين اونتاغونيك. مثلا سانتيز، تكون سانتيز هنا، ديغراداسيون هنا، وتكون عندنا برا تكون عندنا سانتيز. مثلا هنا الديغراداسيون ديال الجليكوز هي اللي كتوقع، الديغراداسيون ديال الاكسيداسيون ديال البيريفات وديال الاف ا دي اش والان دي اش 2، وبرا كتوقع على سانتيز. هذا هو المقصود بهذا الديغولمون سيمولتان، كيوقعوا جوج ديال لي رياكسيون اللي هما متضادين. نقطة أخرى سي كو هاد الكومبارتيمونطاسيون سيليلير توجور في ليكزومبل ديال الميتوكوندري، ولا ميزون بلاص ديال لي غراديون الكتروشيميك. وأنه كيكون عندك مثلا هنا اش بليس اش بليس اش بليس اش بليس، الكونسونطراسيون ديال لي بروتون اش بليس. هنا كيكون عندك واحد العدد ديال لي بروتون ديال اش بليس اللي هو قليل. دونك اون دي بلي راه عندنا ان غراديون ديال لي بروتون اش بليس. دونك كون كانت عندنا هاد الكومبارتيمونطاسيون مغاديش يكون عندنا هاد الغراديون، كلشي غيجي يتداخل. وكذلك ترونسبور ديال لي موليكيل دان كومبارتيمون ا لوطر. هنا كيف ما شفنا، هنا نرجعو للمثال ديالنا باش نشرحو هاد البوان. هنا هذا النويو اللي هو في حد ذاته راه حتى هو تعتبر من لي كومبارتيمون سيليلير.
كيتصايب فيه واحد لا موليكيول ديال لا ار ان ميساجي، كيتم الترونسبور ديالها لبرا، كتعطينا بروتين كيمشي لاباري دو بولجي باش توقع ليه لا ماتيراسيون. دونك شنو اللي وقع الترونسبور ديال لي موليكيول من واحد الكومبارتيمون اللي هي النوايو لواحد الكومبارتيمون اخر اللي هي لاباري دو بولجي. بالنسبة لي ديفيرون تيب ديال الخلايا اللي كاينين، إلا خدينا بالنسبة للكلاس ديال لي زوكاريوت، برينسيبالمون غندوي على لي سيليل فيجيتال لي سيليل انيمال. هاد الديابو هذا فقط كيشرح غير شنو هما لي شنو هما لي برينسيبو كونستيتيون، وشنو هما الاختلافات اللي بين السيليل فيجيتال وما بين السيليل اللي هي انيمال. بالنسبة هنا لا ممبران بلازميك كما كتشوفوا، هذا خلاص لا باروا فيجيتال. غير باش تعرفوا اكثر على الشكل، وعلى هنا بالنسبه للسيل الانيمال كيكون عندها واحد الشكل اللي هو دائري، الوغ كو هنا على شكل مستطيل. دونك لا ميتوكوندري كنا بلاصه هو الدور ديالو انتاج ديال الطاقه. هنا شنو مكتوب هنا؟ او سو برودوي لا ريسبيراسيون، بمعنى انه شنو مقصود بلا ريسبيراسيون هنا؟ هو لا كونسوماسيون ديال الاكسجين باش اننا نوكسيديو ديك لا موليكيول ديال الجليكوز ونخرجوا لا تي بي اللي غتستعملها الخليه. لا دي ان خلاص بلاصه هو الوليو فاش كاين عندنا الجينوم. هذا الجينوم هذا بحال نقدروا نوصفوه بانه العقل المدبر ديال كاع لي فونكسيون اللي كتحتاجها الخليه، الكود جينيتيك نابي الجينوم. بالنسبه للريبوزوم، هاد لي ريبوزوم هادو الدور ديالهم فقط كيتجلى في لا سانتيز ديال لي بروتيين، شفناهم في الشكل اللي قبل من هذا. بالنسبة للسيتوبلازم خلاص هو فيه إلي غومبلي بواحد لو جين اللي كنسميناه السيتوزول، واللي فيه لا ماجوريتي تيوقع فيه لا ماجوريتي ديال لي زاكتيفيتي. مثلا داك ال ميساج ملي كيخرج من النواة كيجي السيتوبلازم باش يوقع فيه سكون نابيل لا تراديكسيون. دونك باش توقع فيه توقع ليه لا تراديكسيون باغ لا ماشينري تراديكسيونيل لي ريبوزوم. هنا فقط غير هاد الاختلافات اللي الحوايج اللي زايدين هنا عند لا سيليل فيجيتال، زيد عندها هاد الباروا هذا كيتكون من السيليلوز، ماشي السيليلوز كيتكون من البيكتين ومن السيليلوز. الدور ديالو انه كيقوي هذيك الخلية، كيعطي هذاك الشكل العام. وبالنسبة للفاكيول، هاد الفاكيول هذا نقدروا نوصفو بحال شي ديشارج كيتخوى فيه لي ديشي ديال الخلية، وعنده أدوار أخرى مثلا هو أن هذاك اللون ديالو كيسمح كيخلي أن هاديك النبتة تأتيري هادوك لي زانسيكت بولينيزاتور. عنده دور آخر عاوتاني هو أنه بعض الحالات كيلعب دور ديال الحماية. كيعطي واحد الطعم اللي هو مر لهاديك النبتة. فملي كيجيو هادوك لي زانيمو ياكلوها كياكلوها المرة الأولى كيلقاو داك الطعم مر، فمكيبقاوش ياكلوها، فبسبب هاد الفاكيول هذا. وهو لورغان لو بلي فوليمينو في الخلية النباتية. شنو آخر حاجة؟ هو الكلوروبلاست. كيف ما شفنا فهو مكون من ديتيلاكويد، هما هادو كيفيكسيو ديك لينيرجي ليمينوز كيحولوها اون انرجي شيميك. خلاص بالنسبة لي بروكاريوت خدينا غير هاد المثال ديال لاسيلي البكتيريا. عندها واحد لاستركتير غولاتيفمون سامبل. الدور ديال هاد لي بيلي هادو هو ان مثلا هاد السيلي البكتيريا ملي كتولي عندها واحد لا ريزيستونس لواحد لونتيبيوتيك معين، مثلا ملي كتاخد واحد لونتيبيوتيك وما كتكملوش سي فريمون كتولي اليز كتبرا، ولكن ماشي بشكل اللي هو نهائي، غير العدد ديال هاد لي بكتيري كينزل. راه ما كما كنقولوا ما قتلتيش كلشي، بقاو شي وحدين. هادوك شي وحدين شنو كيديروا؟ كيديفلوبيو واحد لا ريزيستونس لسميتو لهداك لونتيبيوتيك باش كيكسبريميو واحد الجين اللي هو كيولي اونتي هذاك لونتيبيوتيك ديالك. فكيبارطاجيو هذاك الجين، كيدوزوه من هاد لي بيلي كيبارطاجيوه مع دوطر بكتيري. فالمره الجايه ملي كتمرض واخا كتاخد داك لونتيبيوتيك ما كيعطيش المفعول ديالو. هادو لي ريبوزوم شفنا الدور ديالهم ياك. لي بلاسميد بالنسبه لا سيلي البكتيريا عندها جوج ديال الانواع ديال لا دي ان. عندها لا دي ان كروموزوميك هو ضروري خصو يكون، وعندها لا دي ان بلاسميديك. هاد لا دي ان بلاسميديك البريزونس ديالو كيكون فاكيلتاتيف، ماشي ضروري خصو يكون.
كولاجين خلاص بسببو باش كتحرك لا بكتيري كيعطيها واحد لا موبيليتي. الباروا دونك جينيرالمون لا ستركتير ديالها كتكون سامبل. المثال الاخر اللي خديت هنا اللي خصكم تعرفوا عليه كذلك هو الفيروس. بالنسبه لهذا الفيروس هذا كاين او نيفو ديال الشيل مونديال كاين واحد الديبا عليه. كاين دي سيونتيفيك اللي كيقولوا لك لا راه هو خصنا نعتبروه ككائن حي، وكاين دي سيونتيفيك اخرين كيقول لك لا. علاش كيقولوا لا؟ كيقول لك راه ما كيقدرش يدير لا كرواسونس ديالو بوحدو، حيت انه الا بغى يتملتيبليا خصو يهز هذاك الجينوم ديالو داك الطين ديالو، يجي يدخل لداخل ديال هاد الخلية هادي مثلا، وغادي انسيري هذاك الجينوم ديالو فهاد الخلية هادي. ملي غادي دير لا تراديكسيون للجينات ديالها غادي ترادوي حتى هذاك الجين ديال الفيروس، وبهذه الطريقة هادي باش كيتكاثر. هذا النوع ديال سميتو ديال سيتا فيروس بكتيريوفاج. صافو دير كي اتاكي لي بكتيري. خلينا هاد لاكس الاخراني. المفهوم ديال لي فrontières بيولوجيك هما هاد لي ممبران هادو، لي ممبران بلاسميك ولا باروا سيلولير فيجيتال عند لا سيلول فيجيتال. الدور ديالهم كما مكتوب هنا لي ممبران بيولوجيك كونستيتيون ان بارير سيليكتيف. سيليكتيف بمعنى مثلا خدينا هاد الاطار هذا هو قلنا على انه هو الخلية، فهاد البارير سيليكتيف كيخلي الباساج ديال الاكسجين وديال السي او 2 باعتبارهم دي موليكيل اللي هما سامبل بوتيت موليكيل كيخليهم يدوزو. و باغ كونطخ عاوتاني دوك لي غروس موليكيل بحال الجليكوز ما كيدوزوش، هادوك خصهم ان ترونسبور اللي هو سبيسيفيك، خصك تدخلو دي بروتيين ترونس ممبرانير بحال بالضبط لي قليت هما هادو اللي مكتوبين هنايا لي بروتيين ترونس ممبرانير. ناقصنا الاسباس. قلنا هو بارير سيليكتيف كيتحكم في هذاك الشيء اللي غادي يدخل وشنو اللي ما غاديش يدخل، حيت هذه خاليه ما يمكنش اي حاجه جا تدخل واي حاجه جا تخرج. الا كانت هذه هي لوكا راه الخليه هذه غادي تموت، حيت غادي تحط في سكون نابيل ان ديزيكيليبر اوزموتيك، بالتالي غادي تموت. اون ايفي هاد القضيه ديال لي ديزيكيليبر اوزموتيك هي طريقه من الطرق باش هادوك لي سيليل ايمينيتير كي اتاكيو دوك لي سيليل باثوجين، كيديروا فيهم دي بور سيرتو بسبب الكرونزيم وبسبب دي بيرفورين كيديروا فيهم توبون. فبالتالي كتولي اي حاجه جات تخرج اي حاجه جات كتدخل ما كتبقاش عندك هذيك لا بيرميابيليتي سيليكتيف، فبالتالي الخليه كتموت. اذا من هنا كنشوفوا بلي هاد لا بيرميابيليتي سيليكتيف اللي اللي كتجيبها الخليه غراس بسبب هاد لي ممبران بلاسميك كتمكن من ان الخليه تكونترولي داكشي اللي غادي يخرج او داكشي اللي غادي يخرج او داكشي اللي غادي يدخل. دونك تو سولا بيرمي aux organismes et à la cellule de tout entière ماشي غير لي زورغانيزم وحدهم، الخلية ككل دافوار واحد لا كومبوزيسيون، يكون عندها واحد لا كومبوزيسيون خاص بها ديفيرونت دو سول دو ليكستيريور، مختلف على هذاك لا كومبوزيسيون اللي كاين برا. الا كنا كندويو على الخلية فداك لا كومبوزيسيون اللي كاين برا ديال لو ليكيد انترستيسيال، داك لو ليكيد اللي كيكون ما بين الخلايا كتولي مستقلة بلا كومبوزيسيون ديالها. هذه هي الفكرة. دونك المحور الاخر اللي غنبداو به الفيديو الجاي هو لا كومبوزيسيون ولا ستركتير ديال هاد لي ممبران بيولوجيك، كيفاش كيتكونوا كيفاش لا ستركتير ديالهم. بالنسبه للنصائح ديال لي زاكس اللي غنركزو عليهم جو بونس نخليهم للفيديو الاخر، باش ملي غنكمل غنحط لكم لي زاكس الاساسيين اللي خاصكم تركزوا عليهم بالنسبه للامتحان. الا شتي هذا الفيديو هذا بانه نفعك بشي حاجه ولا استفدتي منه بشي حاجه، انا المهم انا حاولت انني نبسط لكم ما امكن. ما تبخلش علينا بجيم وفعل زر الاشتراك باش توصلوا لي فيديوهات اللي كيشرحوا دوطخ موديل واللي راهم في طور الانجاز. الا عندكم شي سؤال ولا ما فهمتوش شي حاجه خليوها في لي كومونتير. الى هنا دمتم للعلم وللمعرفه اوفياء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.